قلت له ما نقراوهاش وما سحقوهاش، تجيب لنا لغة ميته ما عندهاش الحروف وما عندهاش المعاني وما عندهاش الكلمات، تحب تعطلني بها باش انت تتقدم وتروح. يمام انا بهذه، انا بنتي صغيرة كانت تدرس، لانها تدرس في مدرسه خاصة اغلبهم قبائل، تعلمت معاهم بالفطرة اللغة هذيك، لانهم هما قرينهم والديهم انهم يهضروا بالقبيليه باش تمشي. انا فوحة انا في حسنيتها تعلمت معاهم. ولكن نحشم من انا وما عاقبتهاش وما بنعتهاش وخليتها في حريتها. ملي كي ولينا دركا في تاع السيف قلت لها زيدي تهضري بكلمه قبيليه. كاين بركة يا زين عندك من السنة غندافر ليها. وأنا نقول فيها صراحة نتحدى الجميع. كي كنا في نيتنا ما قلنا والو، كي ولات في دزني نعكس عليك. من السلامة الأغلبية للأقوى. تسكوريستي تسكوريستي الأغلبية. روح هذاك جبتك نعرف نعرف مشى الكوكا نعرف مشى.